قلت لكم لي ميكانيزم والاليات والتاويل والماتيريال ا ديسبوزيسيون دي دو بيرسون هادو اللي نحكي لكم عليهم ماشي كيف سي تو. واحد تعطي له التاويل والماتيريال وتعطي له لي لابوراتوار وتعطي له لي بروسيدور وتعطي له ان انفيرونمون فافورابل وتخلصوا مليح. الاخر مسكين قلت لكم ا étude équivalente et quotient intellectuel équivalent, c'est-à-dire elles sont censées يفهموا les choses de la même manière pratiquement, d'accord. الاخر همشتو، الاخر ما عطيتلوش تاويل، tu as pas laissé exprimer son savoir-faire ou ses compétences intérieures، يعني هذاك الابداع تاعو ما خليتوش يخرج برا. تطلب منه يكون équivalent à l'autre، c'est pas possible. Ce n'est pas possible. Je نقول لكم هذه حاجه لوجيك، سقسيو الناس اللي قرات لا بسيكولوجي ولا لا بسيكوموتريسيتي ولا يفهموكم باللي واحد تعطي له الاليات. دوك انا نقول لك نعطي لكم دو زاسيات، واحد نمد له الفرشيطه، نعطي له الموس، نعطي له كيما يقول لكم نعطي له سيرفييت، نعطي له كسمه باش يجوز الماكله هذيك، والاخر نعطي له غير لاسيت افيك لا نوريتور هذيك، ونقول له دبر راسك كل بصباعتيك ومسح في حوايجك وما عندكش الماء باش تجوز. اسكو ils vont apprécier le plat هذاك de la même manière؟ non خاوتي، non خاوتي، c'est une question de logique. اليات الانسان l'être humain a besoin d'outils d'accord. كاين دي بولون، نعطيك بولون انا نقول لك ديمونطي لي البولون بيديك، والاخر نعطي له كاس اوتي ماشي كيف ils arriveront pas au même travail. يعني كيما يقول لكم à la même finalité en même temps c'est pas possible، ça marche. c'est-à-dire من باب هذا المنطق، ماشي نجبد من راسي ولا من باب المنطق، داكور خاوتي. دونك داروا هذا الاجتماع pour inciter قال لك لي زونتربرونور الجيريان اللي عندهم لي ستارت اب واللي عندهم لي بي ام منا افنيغ انفستير اون الجيري. انا قلت لكم المشكل وين راه خاوتي، ماشي غير كيستيون دو لي زانفيتي. انا نعطيها لكم من اليوم، نقولها لكم من اليوم، ما يجيوش لي ريال كومبيتونس الجيريان الجزائريين اللي عندهم شركات، تبعوني مليح، في اوروبا وفي امريكا ولا تشفاو. حكيت لكم قلت لكم كاين 200 جزائري عندهم دي ستارت اب في سيليكون فالي برك، 200 جزائري دون تو لي دومين، من الفلاحه تو سكو فو سا مارش. كاين ميم جزائريين عندهم سون ليدر دون سارتان دومين، لي توربين غاز مثلا حنا اللي نخدموهم. كاين جزائريين عندهم دي سوسيتي يخدموا لي كومبوزون، عندهم دي مارشي انون في الامريكان. هذاك يجي يعطينا، هذا الجزائري لو كان يجي يعطينا اون on va faire un bond dans le futur. C'est même pas un bond vers l'avant, c'est un bond vers le futur. بس لو كان تقول له روح ما يجيش نسيتو نتوما ان بارامتر تري امبورطون، هو لو بارامتر فاميليال. هاد الناس هادوما مقطوعين من الشجره، عندهم دراري، عندهم نساء كي سون انستالي دون ان بيي دوني اي كي سون ils se sont accommodés لهادوك لي كوتيم تاع البلاد هذيك، عندهم العقليه تاع البلاد هذيك، وموالفين بواحد الاشياء ما تقدرش تقول له انت تيغونيو سورتو حبس كاع ورواح تعيش في افريقيا، ما يقدرش يجيك هكذاك برك. سو ني با اون كلاكون دي دوا كو الناس تجي، سو ني با برك باش باسكو وجدت له درت ما باش هاد الناس هادو ما باش يطلبوا لي بواط دو نوي وتخرج، نو با فورسيمون كاين واحد الاليات اللي ما نقدروش ناتيريو بهم هاد الناس هادوما اللي شاف دونتربريز. اون كومبيتونس بالك تقدر تجيبو، تقول له رواح نخلصك، نعطيك لو بون سالير، نعطيك لوجمون دو فونكسيون، فيكول دو فونكسيون، بالك يجي. بصح ان شيف دونتربريز كي يجي شيف دونتربريز في اوروبا، ça veut dire الانسان هذا راهو يحاسب بلي مليون دورو ولا لي مليون دولار انويل. اسكو فو فو روندي كونت لو ريسك تاعو شنو هو؟ الناس باعت البلاد بور كالكو ميليي دورو. ايماجيني انت انسان عنده شركه في اوروبا ولا في الامريكان، هذا الجزائري نحكي لكم عليه شيفر دافير انويل واقيل 200 ولا 300 مليون دولار سي سني بلوس. تقول له انت لا روح تنفيستي في البلاد، روح دير لنا اوزين امبوشي فورمي، يعني tu nous fais tout ça et crée de la richesse. Non, ce n'est pas comme ça. ما يجيوش هاد الناس هادو، ما يجيوش. عندي اصدقاء انايا في شحال من بلاد اوروبيه وفي شحال من قارات واحد اخرين، عندهم دي سوسيتي تري كومبيتيتيف تاعهم ولا سون اكسيونير ماجوريتير في الشركات هادو، كابابل يديروا هاد لو جيست، بصح والله ما يجيو. نقصروا حنا دي فوا هكذا، يقول لك نخاف الناس هاي دخلت للحبس بور وي و نو، تهبط للبلاد
على بالكم ما نكذبوش على نفوسنا، ما نكذبوش على نفوسنا. تدخل لك فيها تشيبات، تدخل لك فيها العرقلات الاداريه، لا بيروقراسي، لا دوان يهبلوك، لا لادمينستراسيون تهبلك، لي زامبو فونكسيون ديفيرامون، ستادير سي دي ريفورم مونسترويوز. قبل ما نجيبوا الناس هذوما ونديروا ندوات باش نبيعوا لهم، اون اورا با لو طون. تبون هذا يفا با افوار لو طون دو ريفورمي كاع لي لوا ادمينستراتيف يعني attenantes au commerce التجاره. ça va prendre des décennies pour mettre en place. donc واش يخصو يدير؟ قلت لكم انا عطيتكم une proposition، قلت لكم un livret de loi، يديروا قانون جديد واحد اخر سوبليمونتير. هذا نقدروا نكتبوه كيلكو موا، حاجه سهله يعني اونتر غيمي ماشي سهله، destiné aux investisseurs، تبعوني مليح، ماشي étrangers algériens résidant à l'étranger. فهمتوني؟ ستادير نديرو كاين القانون الجزائري اللي يسير الشركات الجزائريه كي سيرتا ريفورمي تري رابيدمون بور ات كومبيتيتيف. نديرو القانون كي ريجي لي انفستيسور اترونجي في الجزائر كي اكزيست ديجا في لي لوا كوميرسيال تاع الكوميرس الجيريان، ريفورمي رابيدمون. بصح ما عندناش المحفزات والاليات باش ناتيريو الجزائريين اللي ريزيدون على ليترونجي. ما كاش. اون فالي كونسيديري كيفاش كوم الجيريان اللي يطبق عليهم القانون تاع الشركات الجزائريه في الجزائر. نو ils sont à l'étranger. on va نطبقوا عليهم القانون تاع دي انفستيسيون étrangers. نو ils sont algériens. دوك واش يخصنا اوتوماتيكمون ان بوتيت ارسونال ماشي كبير كلكو لوا كيما يقول لكم جدد، ان ليفري يعني كي ريجي هاد الجاليه هاد الجاليه كي فيان انفستير. سيتادير نديروا لهم قانون كي يقراوه هما، كي يقراو هذاك القانون تحفزوا انورميمون باش يجي. سيتادير يفا با ريفليشير، يقرا هذيك لي لوا يقول لك طاك لوفيي دواني صوتاو تريغلي يعني le dédouanement du matériel ou de la matière première, paf, rapidement. Privilège sur l'ouverture des comptes. تعطيلو un autre privilège وين يقدر يبو يعني يخرج une partie من الدراهم والارباح تاعو الخارج باش ما يخافش. ماشي يقول لك انا نرمي كاع ميبي في الجزائر، غدوه تصرى مشكل، غدوه يصرى لي مشكل مع واحد او ريسبونسابل يعرقلني ولا نلقى روحي ازيرو. هذا هو الخوف، هذا هو الخوف اللي يخوف هاد الناس. ما يجيوش. كاين جزائريين نعرفهم انا داروا هاد الشيء في البلاد وندموا وي سون دوفنو مالوروزمون امباسادور دون لو موفي سونس. سادير كي تقصر معاه تقول له ولا راني حاب ندير هذه البلاد، يقول لك اتونسيون منا صرات لي منا سادير هاد لا موفيز ايماج بو لا كاسي. باش تكسرها لازم ان نوفيل ارسونال اللي يحفز الجزائريين اللي عايشين في الخارج باش يجيو. سي لو جوريديك اللي يخدم، ما خصهمش حاجه واحده اخرى. عندنا لي بور الحمد لله، عندنا دي تكنيسيان، عندنا دي زيكول، عندنا دي جون اللي يقدروا يخدموا دون سي بي ام او لا. بصح المشكل وين راه؟ لو جوريديك، لارسونال جوريديك كي اكومباني لو روتور ولا l'investissement de ces Algériens là. Wassalamu alaikum.